السلام عليكم. نكملوا ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اللي كنا وقفنا في هاد لابارتي ديال مود انفورماتيك مود ريال، وكنا شفنا مود اكزيكيسيون ومود دو كرياسيون في لابارتي انفورماتيك، وشفنا في لابارتي مود ريال ou bien مود ريال يعني tout ce qui est conception, tout ce qui est traitement etc. يعني تما كتكون كما قلنا كتكون كدير لاناليز الى كونسيبسيون ديال لي بوزوان ديالك على حسب الكليون شنو باغي، اي ابري كتجي مود انفورماتيك وكدير ديفلوبمون داكشي اللي بغيتي نتا اللي مطلوب منك. كنا وصلنا لهاد لابارتي، ولكن كنا ضربناها فيها في الشرح، ما شرحناهاش مزيان، ما شرحناهاش اون ديتاي. دونك ابري لا كونسيبسيون ابارتير ديال لي ايميل، بطبيعة الحال قلنا en présence de le client. Le développeur peut voir le contenu du système d'information comme des objets. يعني ما حدك الكليون كيشرح لك مثلا انا بغيت هذه بغيت هذه وانت كتحاول تيماجيني ان هذاك الشيء كامل راه سو فورم ديال راه كاملين دي زوبجي. بحال مثلا الى وصلتي ان البروف راه كتعتبرو اوبجي بحال الطابل، بحال ستيلو، بحال فواتير، بحال افيون، بحال اي حاجه، راك وصلتي لواحد قطعتي واحد الشوط كبير كما قلنا في لوريونتي اوبجي. دونك هاد لي زوبجي كومونيك اونتر او، اون فوا دي ميساج اونتر او. دونك ملي كنهضر على مثلا واحد الاوبجي بروف، واحد الاوبجي طابل، واحد الاوبجي ستيلو، هادوك لي زوبجي كومونيك اونتر او لا قولة الله اكبر. دونك هادوك لي زوبجي كومونيك اونتر او وشي كيصيفط ميساج هادشي بور لا كومونيكاسيون. دونك انا عندي واحد ليماج، هاد لوبجي كيكومونيك مع هذا مع هذا. دونك سو سون دي زوبجي كومونيك اونتر او et s'envoyant des messages. Donc la conception يعني انت كدير لا كونسيبسيون ابارتير مثلا دي ايميل، لا كونسيبسيون اورينتي اوبجي عن طريق الايميل، عاد كدوز لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. راه ما يمكنش امبوسيبل انك تخدم شي ابليكاسيون ماشي سيستيم مثلا اورينتي اوبجي وانت ما درتيش لا كونسيبسيون اورينتي اوبجي ديالك، راه امبوسيبل. تقدر تخدم شي اورينتي اوبجي، ولكن داكشي ما يكونش مقاد، ما يكونش اورغانيزي، ما يكونش خاضع لي نورم ديال لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. دونك اون بار تو سكي دونك ملي كنهضر على لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي راني كنهضر على لي زوبجي، وهذيك لي زوبجي عندهم دي بروبريتي دي كومبورطمون اكسيتيرا. بحالاش مثلا لونسيو داك البنش كيعاوننا الصراحه في الشرح. دونك ملي كيجي عندك داك الكليون كيقول لك انا راه عندي بغيت تصايب جيستيون ديال لي بوس، جيستيون ديال لي شوفور اكسيتيرا. دونك انت لا فيزيون ديالك انت هو كونسيبتور او بيان ديفلوبور. دونك اما كدير لا كونسيبسيون اما كدير ديفلوبمون. دونك ما نهضروش على ليميت دابا، خلي بالك. وهذاك الكليون وانت هذاك الكونسيبتور ياك، انت عندك كلشي اوبجي. دونك هذاك الشوفور بيان شوفور وداك البيس هادو، داك الكرسي، داك الموتور اكسيتيرا، سو كاملين كتعتبرهم نتا دي زوبجي. ولكن هذاك الكليون لا كيشوف هذا انسان، وهذا كرسي، وهذا راه فواتير بيان راه طوبيس، و بيان هذا موتور. دونك الكليون النظره ديالو كتختلف على النظره ديالك انت كونسيبتور. دونك انت ملي انت كونسيبتور راه ملي كنقول انا كتشوف النظره انك كتشوف هذا اوبجي، هذا اوبجي، هذا اوبجي، وهذا اوبجي، يعني هاد لي زوبجي عندهم دي بروبريتي دي كومبورطمون دي ميثود اكسيتيرا. علاش مثلا هاد البيس هذا او بين هاد الشوفور راه سي ان اوبجي، مثلا شوفور سي اش ان راه عنده دي كومبورطمون، نحاول نكتبهم، عنده دي كومبورطمون
عنده des propriétés, عنده des identifiants, عنده des identifiants. عنده سيدي كما قلنا des propriétés, des identifiants, identification, mais identifiant, عنده des états, عنده بزاف ديال الحوايج. شنو هما دي كومبورتمون؟ لي كومبورتمون هما مثلا هاد الشوفور هذا شنو كيدير؟ هاد الشوفور هذا شنو كيدير لينا؟ هاد الشوفور هذا ملي كنهضر على كومبورتمون يعني كنهضر على هاد لوبجي شوفور وهاد لوبجي طوبيس وهاد لوبجي كرسي وهذاك لوبجي موتور اكسيتيرا. شنو الحوايج اللي كيديروا؟ مثلا هذا كيوصل لينا الكومبورتمون ديالو هو انه كيوصل لينا لي زونفون بيان لي زيتيديون، دونك كيدير لنا واحد الخدمه كيوصلنا لي زيتيديون. هذا شنو كيدير؟ هذا كيسوق طوبيس مثلا، هذا الكرسي كيجلسوا عليه هذوك لي زيتيديون مثلا، هذاك الموتور كيحرك لنا داك الطوبيس. دونك هادو هما لي كومبورتمون. شنو كيدير لنا داك لوبجي؟ داكور. لي بروبريتي بحالاش لي بروبريتي؟ مثلا كنهضر على بروبريتي مثلا ديال الطوبيس او بين ديال لوبجي. مثلا الشيفور 1 عنده مثلا عنده لايدي ديالو، عنده النيميرو ديالو بين الماتريكولاسيون ديالو وبين النيميرو ديالو، عنده لو نون ديالو، عنده برينون ديالو. هادو سون دي ايدونتيفيكاسيون دي بروبريتي باردون. وهذاك ليدونتيفيكاسيون هي ديك النمره. ايدونتيفيكاسيون هي ديك النمره. ايدونتيفيكاسيون هي النمره. لي زيتا شنو هي لي زيتا؟ بحالاش مثلا ليطا ان داك الشيفور مثلا عنده لاج عنده مثلا هاد العام عنده 40 طون، مثلا في العام الجاي غتولي عنده 41 اكسيتيرا. دونك ليطا يلي شي حاجه كتبدل. دونك ليطا ديال داك لوبجي ديال داك الشوفور انها كتبدل. ليدونتيفيون يعني ليدونتيفيو هي لايدي بروبريتي وين لي بروبريتي هما لو نون برينون لاج اكسيتيرا. لي كومبورتمون هما لي ميثود غنقولوهم هما لي ميثود. هادوك لي كومبورتمون غنقولوا هما لي ميثود. داكور. دونك حنا عندنا لي كومبورتمون هما لي ميثود، يعني شنو كدير هذا، شنو كيدير هذا. لي بروبريتي هذوك هي ديك لو نون برينون لاج اكسيتيرا. ليدونتيفيكاسيون هي ديك النمره مثلا. ليطا يعني ليطا ديال هذاك لوبجي كيفاش كان وكيفاش ولا. مثلا داك الطوبيس كان في صحه جيده، مثلا داك الطوبيس كان اون بون ايطا، داز عنده واحد 4 سنين لهادي ولات له ليطا ماشي هي هذيك اكسيتيرا. هذا هو المعنى ديال داك لابارتي. كما قلنا في قبل on doit considérer que les objets humains هما les objets sont humains. يعني بحال قارنتي الطوبيس مع ديك الشيفور، يعني هذا راه اوبجي وهذا راه اوبجي وهذا اوبجي، كامل هادشي كامل لي زوبجي. Supposons on souhaite créer une application de gestion de chauffeur dans une société, on a besoin de créer des objets, chauffeur, bus, et chaque objet a une identification, propriété et état et comportement. Moi, les données en poubelle. Donc, ندير واحد ريكابيتولاتيف على l'intérêt ديال la programmation orientée objet. Le code, هذاك لو كود ديالك اللي كتكتب راه كيكون بلو سور plus lisible, plus clair, plus facile à la maintenance, etc. Les programmes sont clairs كما قلنا. La maintenance des applications تكون facile، يعني بغيتي دير شي maintenance شي حاجه كتكون سهله. Le code كيكون ساهل في لو ريوتيليزابل ديالو، انه ممكن اعاده الاستعمال ديالو بطريقه سهله. وكيكون فاسيل انك il est facile de créer de nouveaux algorithmes légèrement différents par clonage d'un algorithme existant. Il est facile de faire évoluer des programmes. Donc هنايا
يعني الا بغيتي تصايب دي زالغوريثم وبيان كيكون عندك قضيه سهله، باش تكون عندك قضيه سهله الا بغيتي تيفولي هذاك البروغرام ديالك بطبيعه الحال. باش ما يجيش لا فيديو طويل 10 دقائق. Donc, qu'est-ce qu'un programme orienté objet? C'est l'ensemble des objets qui me l'explication. C'est l'ensemble des objets autonomes, et responsables qui s'entraident pour résoudre un problème final ou s'envoyer des messages, ou bien des messages. Donc, on a l'objectif, on a créer des objets, le projet sous forme des objets, sous forme des classes, sous forme des objets, avec les objets communiquent entre eux pour réaliser ou objet qui s'appelle message l'objet, objet qui s'appelle message l'objet, باش en fin de compte ou bien au final تصايب واحد البروجي طبيعة الحال. D'accord. Donc l'application bien داك البروغرام ويا داك الشيء كامل اللي صايب شي راه sous forme des objets communiquent entre eux. غنشوفوا شنو هي اوبجي طبيعة الحال ونكملوا. Parmi les langages de programmation orientés objets كاين مثلا عندنا جافا، عندنا بيتون، عندنا سي بلس بلس، سي شارب، بي اش بي، جافا سكريبت، روبي اكسيتيرا. دونك انت حنا في هاد لي ليست ولا في هاد البلاي ليست حنا غادي نشوفوا لورينتي اوبجي غادي نخدموا بجافا، ولكن لي كونسيبت راه كيبقى هما بالنسبه لهذا الشيء كامل. دونك الا شديتي لورينتي اوبجي ديال جافا راه تخدم عليه في هاد لي زوت لونغاج، غير السانتاكس اللي كيتبدل. في لا فيديو جاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي كلاس، شنو هي كلاس، شنو الفرق ما بين كلاس اوبجي، باش نكملوا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.